القلب، انا وبيسو. طبعا امي بيسان مش موجودة. احكي هلا والله حبايب القلب. هلا والله حبايب القلب، حبايب القلب. بكره باذن الله راح ينزل الساعة 9 على قناتي، مو على قناة بيسان، على قناتي. المرة هاي حكينا شو مفاجاة، شو اللي بعد 4 شهور. طبعا الفيديو خطير. بعد 4 شهور من هلا، مو بعد لا 4 لا شهور. لا لا، من هلا. خليها سر. طيب. بمون عليك. طبعا حبايبي، بيسان متحمسة، المتابعين يعرفوا حبايب القلب، حبايبنا جاهزة يعرفوا، جاهزة يعرفوا. طب بكره حبايب الفيديو رح ينزل. الحماس كيف عندك بيسو؟ ألف. جو جو رند، رند كيف المفاجأة، صدمتك ولا لا؟ بصراحة أنا والله انصدمت وما رح تتوقعوها أساسا لما بتصير يعني. الله خطير. أنا كنت عم فكر فيها بس ما توقعت إنه معقول؟ لا لا أكيد أكيد. مستحيل، بحياتي ما فكرت على فكرة إنه الحياة عاملة هيك شيء.